السلام عليكم، كيف بقيتوا اعزائي عزيزاتي مشاهدي قناه لوجي. هذا النهار في اطار الاكلات والشهيوات ديال ذكرى مولد النبوي غادي نقدم لكم واحد الطويجن زوين. فهو كيجي جديد، نشهيكم دابا باش تتابعوني. هو طاجين السفرجل بالدجاج، يمكن لكم ديروه بالدجاج بيبي ولا حتى باللحم ولا حتى بالقنيه، فهو كيجي رائع بزاف بزاف. اذا خليكم معايا باش نطرقوا المقادير. هنا كما كتشوفوا كناخذوا السفرجل، كيف ما كتشوفوا كنختاروه كيكون صفر طايب، كنحاولوا ان ما يكونش فيه بزاف ديال الكدمات. هنا زيت البلديه، كاس ديال زيت البلديه، كاس ما كاملش. هذه العطريه هنا كما كتشوفوا سكينجبير، معلقه كبيره. هنايا معلقه صغيره ديال الابزار، هذه شويه ديال الملحه حسب الذوق. كما كتشوفوا هنايا كاين الخرقوم، وهذه شويه ديال القرفه. وبالنسبه لهنايا كنديروا بصله كبيره مشلضه، وشويه ديال الربيع، الا بغينا نقولوا 2 معالق كبار حتى ل3 ديال القزبر والمعدنوس. كما قلت لكم هذا الطاجين ديال السفرجل فهو ماشي كيجي لذيذ وكيشهي فقط، فانا اختاريت لكم اليوم لان هذا هو الموسم ديال السفرجل. وكيف ما كتعرفوا فالسفرجل عنده فوائد كثيره، فهو يمكننا نستعملوه في الامراض القولون وزياده مناعه الغشاء المخاطي، وايضا كيعالج حالات الاسهال الحاد، وذلك بسبب احتوائه على البيكتين والتانين. فهو ايضا طارد للسموم اللي كيحتوي عليها الجسم بسبب هذيك المواد الحافظه اللي كنتناولوها بشكل مستمر مع الاطعمه الجاهزه والمعلبه. هو ايضا مطهر ومعقم ومضاد للبكتيريا والجراثيم اللي كيتعرض ليها الجسم ديالنا بشكل مستمر. يمكننا ناخذوه كعلاج لامراض المفاصل والروماتيزم المزمن، مانع ايضا لارتفاع مستوى السكر في الدم، واخا هو فيه ديك اللوغو ولا ديك النسمه، ديك المذاق ديال الحموضه وايضا ديال الحلاوه. هو ايضا كيساعدنا على المحافظه على نسبه الماء في الجسم، وهو كذلك ماده غذائيه غنيه بالالياف اللي كتساعد على انقاص الوزن بشكل سريع. وهذا الشيء كيعود لكميه الالياف الموجوده فيه اللي كتمنع الشعور بالجوع، فاحنا ملي كناكلوه كنحسوا دائما اننا شبعانين. كذلك هو يمكننا ناخذوه للتخلص من امراض البرد مثل الانفلونزا والسعال والزكام. مدير ايضا للبول، اعزكم الله، محافظ على درجه حراره الجسم، وبالتالي فهو مقوي لعضلات القلب والرئتين. غادي نمروا لتحضير هذه الوجبه، ولا بغينا نقولوا هذا المكون الغذائي الجيد فهو غذاء ودواء. خليكم معنا. اذا الدجاج ديالنا بعد ما شرملناه فاحنا درنا شرموله كلها، درنا الربيع ايضا والثومه كيولي على هذا الشكل. فانا كما كتشوفوا درت هنا طرف ديال الصدر وطرف ديال الفخذ. هذه البصله مشلضه فحنايا كنزيدوها هنايا فوق الطاجين، كنديروها هي الاولى، كنفرشوها بحال واحد الفراش الاولي مع غطاء. عندنا البصله كتعطي داك النسمه ديالها وكتطلق الماء، كنفرشوها هنايا. كنزيدو هنايا الدجاج ديالنا، نزيدو هاد شويه ديال الزيت، بما ان البصله كما كنقول ديما والدجاج فهما كيطلقوا واحد شويه ديال الماء، فاحنا كنزيدو واحد 4 كاس ديال الماء غير باش يتقلى لنا هادشي واش البصله ما تلصقش في الطاجين. اذا كنشعلو هادشي كيطيب على نار هادئه ديما. وخليكم معايا باش نمشيو للتقطاع ولا التنظيف ديال السفرجل.
نقطعوا السفرجله ديالنا كما كتشوفوا على جوج، وكل طرف عاوتاني كنقسموه على جوج. هما كيعطيونا 4 ديال الطراف. هنا كنقوموا بالتنظيف بحال هكا، والتنظيف ديالو شويه صعيب، خصنا ناخذوا الحذر ديالنا. كنجيو لهنا غير براس الموس، ما كنغرقوش بزاف، كنديروا واحد الخطوط. هنا ندير 3 الخطوط متوازيه، غادي نجي هنا ونعاود ندير 3 ديال الخطوط متوازيه. اذا كنجيو لهنايا كنحطوا هاد السفرج ديالنا هكا، كنزيدوا عليه انقطاص ديال الحامض باش ما يتعكسدش وما يكحلناش، كيبقى ديما شاد ديك اللوين ديالو الصفر. وخليكم معايا انا ما نسالي الكميه اللي عندي. اذا ها نتوما كتشوفوا بعد ما زوقنا هاد السفرجل ديالنا، فكندير واحد الفليحات صغار بالموس كما كتشوفوا، منها ان حتى الطياب كيدخل لداخل ديال السفرجل، وايضا كيمكننا نستعملوه بحال الزواق نتوما كتشوفوا. بالنسبه للون ديالو فهو دا كيبقى ابيض ما كيتبدلش. كنخليوه مع هاد نص حامضه، وكنمروا باش نديروا واحد الزواقه كما كتشوفوا في هذه نص السفرجله. كتجيو هنا كنقطعوها طريفات صغار هانتوما كتشوفوا، رقاق شويه وصغار متوسطين، لاننا التقديم ديال الطبق التقديم النهائي غادي نستعملوا هاد الطريفات ديال السفرجل اللي مقطعه بشكل مغاير على السفرجل اللي تعودنا اننا نديروه فوق الطاجين. هكا سنينفات صغار، هذه مازال غليظه شويه. غادي نكملوا هادشي اللي بقى لنا ولنا عوده ان شاء الله. كما كتشوفوا هنايا فالسفرجل بدا كيطيب، كنزيدوه واحد 2 ديال المعالق ديال العسل. هنايا عندي واحد 4 ديال المعالق ديال سنيده سكر سنيده. ايضا واحد المعلقه صغيره ديال القرفه مدقوقه، الا عندكم عويدات فيمكن لكم ديروها. واخيرا كنزيدوا واحد 2 معالق كبار ديال المزهر، وكنخليو هاد السفرجل يتعسل شويه. كما كتشوفوا هنايا الطاجين ديالنا غادي نوريه لكم. الدجاج ديالنا فها هو دا نضج، ما بقى لنا الا نتسناو السفرجل يتعسل، وغادي نمروا للطريقه ديال التحضير. اصدقائي دابا الطاجين ديالنا ها هو دا وجد كما قلنا، الطاجين ديال السفرجل. فانا كما كتشوفوا هادو ديك الطريفات الصغار اللي قطعتهم، فحاولت انني ندير بهم مريضه كما كتشوفوا هنا، وزينتها في الوسط بهاد الطريف ديال المشماش مجفاف وهاد الطريف ديال الكركاع. هادي دابا راه هبطات فكما كتشوفوا كيجي غزال ولذيذ. هادو هما الخطوط اللي درتهم بالموس كما قلت، ففلحنا فليحات صغيورين هانتوما كتشوفوا بعد ما تعسل جا زوين. اذا كنصحكم انكم تاكلوا هاد الطويجل هاد السفرجل، هاد الخضره اللي زوينه وكتشبه بزاف التفاح واللباس. وبالنسبه لكم اخواتي الفتيات والنساء، ففوائد السفرجل عديده ولا تحصى. غادي نذكر لكم منها انه منشط لعمليه الاباضه وسرعه الاخصاب، وذلك بسبب احتوائه على مجموعه من الفيتامينات المهمه لعمليه التلقيح مثل فيتامين هو ايضا مقوي ومغذي اساسي في فتره الحمل للام والجنين لوجود معدن الحديد بنسبه عاليه. وكاين بعض الدراسات اللي اجريت على النساء اللواتي يتناولن السفرجل في هذه الفتره ديال الحمل
أنه ينجبنا أطفال أكثر صحة مقارنة مع أشقاء الأم، وذلك بسبب التركيبة الحمضية التي يحتوي عليها. فإذا اغتنموا هذه الفرصة، اغتنموا الوجود ديال هذه الخضرة اللي هي السفرجل في السوق، كلوها نتوما وليداتكم، فهي واحد الخضرة موسمية واللي فيها كما قلت لكم بزاف والعديد ديال الفوائد. الى ذلكم الحين شكرا على انتباهكم. كما قلنا هذه شهيوه دائما كتدخل في فقرات شهيوات ديال ذكرى المولد النبوي. انتظروني في الحلقه الجايه، عندي لكم ديما مفاجآت كثيره وكثيره. الى اللقاء.